بعد برنامج شهير أكاديمي وسرفايفر وأخيراً المزرعة، تلفزيون الواقع بيطل عليكم من جديد ببرنامج جديد وفريد من نوعه رح بيكسر الأرض. الكميون. الكميون برنامج جديد من تلفزيون الواقع وفكرته بتكسر الأرض. 660 شوفير كميون بنعزلهم هن وكميوناتهم على الحدود، منقعدهم بلا أكل وشرب لمدة 3 أشهر، وطبعا بلا مي ومصاري، ومنشوف كيف ممكن يدبروا حالهم ومين بضاين للآخر، أو هن بيكونوا ماتوا من الجوع من العطش أو من الفقع، هيدي مشكلتهم. الكميون جديد تلفزيون واقع. وهلأ بالنسبة للجايزة، الجايزة حرزانة، يلي بضاين للآخر بيربح إنه منخليه يقطع بكميونه الحدود ويسلم البضاعة يلي محملها. جديد من تلفزيون الواقع، الكميون يون يون يون، قريبا على شاشة لا يمل.